كيف كانت؟ كيف صارت؟ كيف كانت؟ كيف صارت؟ ولله الحمد خلصنا من المطبخ. أعطونا رأيكم يا أكابر. طبعا نحن هلا بقلب كادر التصوير، هلا عم نجهز لكم حلقات هيك على كيف كيفكم لرمضان، فكونوا جاهزين.